يا رمش ما سويت في الناس معروف، ناس اللي ويت تصيبها بتصيبها، حطت لها نقشة منقشت الكفوف وعطتني النظرة تعذبني بها. تبغى نشوف ويعلم الله وش نشوف، أحلى شموس اللفظة يبدي بها. إي والله إلا شمس ما جاها كسوف، لو كان ما غير العيون تجيبها. من حسنها صفت لها الدنيا صفوف، وعطتها الأول دوم في ترتيبها. من حولها كل البني فوق الرفوف، إن هالحسن يقبل بها يكفي بها. هذه حواجبها خلقها الله سيوف، وسهوم بين أهدابها ترمي بها. وشفاه لا منه نطق منها الحروف، جات الحروف الطيبات بطيبها. منها عطفت الواو والواو معطوف، وركيت للشدة وهي تدريبها. والعنق عنقلي له دايم ولوف، ضبي على قمة حجى مرقيبها. والصدر فيها الدانيات اللي قطوف، رمانة تنعد الروى مرويبها. واليا وصلت الخصر فنجي تردوف، ما ليبها ما ليبها ما ليبها. زينة وتلحقها وصوف من الوصوف، تقولها الشعار وتغني بها. اليا تعدت يجلسون اللي وقوف، واللي جلوس الله عليم بغيبها. ما كنها الا روسهم فوق البلوف، من وين ما تومي بها تومي بها. ما كنها الا روسهم فوق البلوف، من وين ما تومي بها تومي بها. إن جات قلت النعمة الكبرى هنوف، أطلع من الدنيا وأنا راضي بها. وإن كان راحت ما على الدنيا حسوف، الله في الجنة يعوضني بها. وسلامكم.